السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو بألف خير. نهار جديد، فيديو جديد. مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناة، مرحبا والف مرحبا. والناس القدام الدار داركم واللي يخطيكم عليا كاملين. قبل ما نبداو نصليو على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، صليو عليه تنتوما باش تاخذوا تنتوما الاجر. اليوم غنشوفوا مع بعضياتنا واحد الطاجين كيجي بنين وكيجي رائع ديال هاد الوقت، من اللوبيا خضراء والبطاطا العادية والبطاطا حلوة، راه كيجي رائع ما تشبعوش منه، مع الحيمه ديال البقري. تبعوا معايا الفيديو باش تشوفوا طريقتي.